أنا سوري. صباح الخير. طبعا اليوم طالعين على منطقة بلو داون، بس الفكرة انه كتير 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 برد بزنطاري، فهلا بدنا نبلش نلبس بالاواعي الثقيلة يعني. فحبيت وثق لكم اللبس الثقيل، مثلا مثل البنطلونات حلبس شي 4 بنطلونات، كنزة اقول من فوق ما حلبس ثقيل كتير، شي 4 كنزات بس. فيعني حبيت اوثق لكم هالشيء قبل ما نمشي يعني. ف yep كتير كتير برد وحنلبس ثقيل يعني. هلا مبدئيا انا هيك لبست يعني قد ما تقلت تقلت مزبوط يعني، تقريبا 5 بنطلونات تمام، و3 كنز، 4 كنز مع الجاكيت يعني، مشان قد ما في برد برا. طبعا البقطة برا عم تنزل، فالله يستر. بس بعدين اليوم حيكون كتير الفيديو ظابط او حماسي يعني، لانه الاجواء برا اكشن شوي. فالله يستر يعني. صباح الخير اخي هشامو. صباح الورد. كيفك يا حب؟ انا روحي ملك الرحلات. حبيبي. والرحلة تستمر، لكن تفاجأنا انه هب هب وليس بن. اقول لك كلمه واحده ابرك من كلام كتير، ما بعرفش اكون رومانسي لكن عليك بغير. طبعا نزلنا لانه هوب هوب هدول، بس المشكله انه بدنا نقعد نلعب هلا ساعه بالثلجات وكابسه الثلج الله حيه، بعدين بدنا نرجع نكمل لمنتزه ثاني يعني. والثلجات ليكو قد ايه سماكتها ما شاء الله، وكمان سماكه ليكو سماكه سماكه يعني، ثلج ثلج. طبعا الثلج خير لك قلب. طبعا الثلج غميق خير الله مثل ما لكم شايفين. بحاول اوسخ لكم، والمشي صعب كثير على فكره. ليكو هي فات ايدي كلياتها ثلجه. طبعا بدي اصور البشر اللي معي، بس الثلج كثير اللي فوق. ليك السمكه لو عم ينزل الثلج كمان عشان تنبسطوا يعني. بس الجو كثير كثير حلو، صحيح بردنا بس والله الجو بجنن. طبعا سماكه ثلج مو طبيعيه، نوب عم بلهت لاني طالع لفوق، كل ماني عم بطلع لفوق اكثر. بدي اصور لكم وثق لكم، بس حتى ما بعرف اذا مبين، الشاشة عندي ما بتورجيني شيء. حبيت اورجيكم بلودان هي بعز الثلج عم تكبس. الله وكيلكم حاسس حالي بالقطب الجنوبي وانا متجه لهون، قطب جنوبي رسمي. ليكو الثلج. هلا مبدئيا نزلنا من الباص، ليكو هذا اللي وراي، ورايحين نحن باتجاه هون مكان بالربوة يعني نزلونا عليه مشان نقعد فيه، مكان استراحة. نزلونا من فوق من البلودان مشان نقعد هون يعني. طبعا هذا هو المكان اللي فوتونا عليه، هون القعدة، هون مكان طبيعي مثل ما انكم شايفين مناظر. هون هيك تكملة. نازلين قاعدين جوا الشباب كلها يعني تبع الرحلة، وعاملين جو دبكة وما دبكة ورقص والقصص هي. إذا قدرت توثق شيء منه رح وثق يعني بشكل عام. ودائما بورجيكم الباصات اللي جينا فيهم يعني. طبعا الباصات اللي جينا فيهم هاد وهاد، نحن كنا بهداك، وهون المكان اللي قاعدين فيه بعيدا عن المطر وما مطر يعني. هاي الجبال مثل ما لكم شايفين، مناظر كثير كثير حلوة. بس طبعا لفوق لهنيك بلش الثلج وما ثلج، عرفتوا كيف؟ طبعا. وجوا صار حفلة، عملوا عيد ميلاد لبنت يعني، فكان شيء مفاجئ، بس صار جوا كثير هيك دخنة وما دخنة، فحبيت اطلع امشي هون. رح اورجيكم معي المنظر من هون. والله صرنا مكان كتير حلو، حاسس حالي ابدا مو بسوريا ولا كأنه بسوريا. بس وصلت هون هلا وراجع عندهم بقى لقدام، هلا اذا شفت شي هيك عجبني امام يعني، بس شوف شو بصير. طبعا لقيت هالمنظر هلا فانا رايح، شو بيطلع معي قدام ما بعرف. طبعا كل ما عم بكتشف مكان ثاني، هلا طلعت لهون اكتشفت مكان احلى بالجبل، بس هلا بقى نازل من هون هيك راجع على الكافيه يعني. هيك ما كثير جو الكافيه حلو، فطلعت انا فاكتشفت انه في مناظر كثير كثير حلوة. لسه ما بعرف اذا اطلع جبال او ما جبال، ف yep حظيت بهال vlog والله. طبعا وصلنا ولا اماكن فيها كثير جبال، انا قاعد عم بتمشى تارك الرحلة كلياتها تمام، فالكثير كثير كثير المناظر حلوة. طبعا حاطط لكم بعض المشاهد من انا او بجوز على الطريق يعني، ما تركت لكم تفصيل فيها، بس كثير هيك مبسوط اني تاركها وماشي يعني، قاعد عم بكتشف الاماكن. اول مرة بكتشف انه سوريا بهالحلاوه دي. هيك هون الطريق محلى شغله ولا اروع. متجهين بقى للهوب هوب هذا اللي حياخذنا بقى الى الشام، مكان الالتقاء اللي نوصل فيه على الشام ونكمل على البيت بقى، يعني انتهت رحلتنا لليوم. طبعا هلا هذا هو الباص، متجهين فرضيا هيك لقدام يعني، فهذا قلت لكم يعني انه هلا هون الشام حيوصلنا، من هيك بقى بنكمل على البيت. بعتقد رح اختم هنيك الضمان، بركي صار خلاص على الطريق. وهون بكون وصلنا نهاية الفيديو. طبعا خلصنا من الهوب ونزلنا واخذنا مواصلات وصلنا على البيت، وهي فوتي على البيت طبعا. فبتمنى يكون عجبكم المقطع، ما بعرف اذا حيطلع طويل ام قصير، رح اعمل جهد انه يطلع المقطع كثير حلو، لانه هو عارفين كان يوم كثير حلو وممتع. فبتمنى يكون عجبكم، لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس و حط لنا like للدعم، واكتب لي تعليق حلو لانه هذا الشيء بحفزني كثير. واذا عندك شيء افكار او حابب شيء تشوفه بالقناة اكتب لي اياه تحت، وان شاء الله لقدام حيصير في افكار احلى ان شاء الله باذن الله. وهلا حاليا عم بصور مخي مشان نصور افكار لانه التصوير عنا صاير شوي سيء. فبتمنى يكون عجبكم المقطع، لا تنسوني من الدعم، وبس مع السلامة.